علي. مسوي squad انت؟ squad شنو؟ يعني فريق نكمله؟ ما اعرف مين. ما اعرف مين. اطلع، ادخل على ultimate team. اقول لك انا غير كل شي ما اعرف. هاي على احمد يقول لي يلا. ultimate team. ايه، ultimate team. كل خرا تغلط ترى. سويت بيس. وين ultimate team؟ وين هاي فيفا 20 ultimate team؟ ايه. غير يحكي. إيه، أمير، ultimate team، مو قلت لك. تفتح ما تفتح. يعني بيها اصلا. اي، وين اروح؟ ايه هي. شنو هاي؟ وين؟ ايه، روح على ال squad. اقول لك هذا شنو؟ يقول لي لاعب ما ادري شو اسوي له. okay، confirm items. اقول لك confirm items. وين هسه؟ هسه انا بال ultimate team. امير، روح على ال squad. دخلت على ultimate team، اكو play و online و squad. إيه، هاي ال squad. و store. ايه، روح على ال squad. ايه، طلعت لي الخطة. طلع لك ايه الواعيب. دست عليها، لواعب عندي كاملين بيها. كاملين، وجوا كاملين. جوا advance، جوا اكو وحدة بيها FUT ما ادري شنو. والله شوف البيت. امير، دا ادردش. يا عمي، امك طيبة. اقول لك شنو؟ وين؟ يمكن عندي نقص في ال ultimate team بلاي. لحظة امير، هسه أجي. هذا اريد العبه من البداية. ليش ناقص واحد؟ هو هذا ثاني يلعب. okay، رجع لل squad يا معود. center midfield. شنو السالفة؟ ما يلعب center midfield لو انا غلطان. والله وين احطه؟ وين ما دا احطه ماكو تناسق. يلا، هاي شو اسوي؟ هذا منو؟ شكله عبيط. زين. هذا دفاع يمكن، اي دفاع، left wing. هذول هيجي على اللغة. اللغة، تعال انت. Yo yo yo، I'm back، Big Mac. ايه my boy، اقول لك هذول اهم شي عندهم اللغة، مو؟ ايه، لازم التساجم. هسه فيما خليتهم بينهم. اللغة، صعد القوة مال الفريق. هسه هاي ادز لك. هسه انا بعد غير يفتح الباب. التبديل. يشوفه. غرب بالبيت، دا نسولف، دا ندردش. هلا انت قلت لي تعال. لحظة. فيفا، ليش تخليني هسه اروح؟ اصبر لي بس. همين اصبر اسولف لي. وادردش. اصبر لي. السلام عليكم. شنو شكو يا ولد؟ شنو شمرتوا براسي؟ ها، ايه، حاشا نعمة الله، لا تاكلوا بالجامعة والله. دجاج مقرمش. بس هم لما يسووا برا، يعني الماكلة اني برا سندويتش، هو دجاج مقرمش يحطون وياه صوص وزلاطة. بس بالجامعة ذني بس دجاج يبقى. ايه لو ما اجرب اني. هسه شنو، شو تريدون علي؟ شو تريدون؟ سولفونا. شنو على احمد يشتري؟ ايه شكو؟ بيبسي؟ ها شنو؟ okay ساكن هو. ها؟ ادري بي، مو هذا اقول بالخدمة هاي. okay ما عندي اشكال. قلنا مو راح اجيب لك. لا تعال لحظة، شنو تريد؟ قطني صاير لوتي والله تقرا. مو على 5 اللي يجي، مو هذا لعبة شكو ليفاي اقعد عدل. انا ما احكي ويا غفران عيني، انا ابد ما احكي وياها، ما لي شغله بيها في مال. لا غير يباوع البيت. اخاف عمي شنو؟ راح لا روح امير اصبر، راح تخلي علبة مين شو اسمه. يلا انا راح اروح يا ولد لين دا العب فيفا صراحة. امير. يلا شوف البيت. ايه يا امير. يا امير هاي عندك هذا ال ام امير. ايه هذا الذهبي. وين؟ ايه هذا حطه بالش اسمه يم ال RM فوق بدل هذا الوسط. اي بس مو اللغة مالته زربه. روح عادي روح. يلا خليته. مو هنا صفها من هناك بالجناح، على الجناح امير. ايه انا اخليه؟ لك على الجناح. RM؟ خليته RM. الو. ايه عاشير. ايه خلص ها هي. يلا دزي دزي، خلص شغلك قدام العالم. انا راح ارجع اسحب مكالمة يا ولد قدامك. يا السلام عليكم، كيف الحال؟ معك حبيبي؟ دزيت لي؟ ماذا هناك؟ ماذا جرى؟ ماذا حدث؟ ماذا فعل؟ بس ليفاي ترى هاي الفكرة حلوة لما نطب والبي وش اسمه يقول انا حاضر. والله انا ما حضرت. Failed squad failed. هاي يعني بدي عليه. ايوه شو اسمه؟ لحظة امير. دوسي على كلاسيك اول وحدة، classic match. دوسي اول وحدة go squad. ايه start from scratch squad builder. Squad builder. ارجع بالله ارجع. Squad builder. ايه اكتب اكتب بالله اكتب اسمي. اكتب امير. Build squad. يلا هاي. Okay. ايه قل لها هاي اول وحدة. Build squad. هسه طلع لي squad، وين اروح؟ هسه دوس start. ليش؟ شنو راح ادزك دعوة، يقول لي send invitation. شلون انا ويا البوتات؟ I'm back. شلون؟ Big Mac, yo. اكو فيديو اريد اقص، البارحة يابا متت من الضحك عليه. علاوة نزلت Yo. تقريبا 20 دقيقة على مود لقطة بها 5 ثواني. تخيل اللقطة ايش قد قوية لعد. ما بي شيء، الاقتصاد مال العرض والطلب بالسادس موجودة. ها، شو ندوس؟ دوس هيك سمير، امير. قوة فريقك عمي. اول مرة تشتري بريمو؟ بابا عمي، فريقك عمي. لحظة. ايه. نقف ابيض احمر، انا اريد اصفر. هذا معودي اصفر. هذا شو اسمه اللاعب مالتك؟ دوس اكس. إيه، علو الحسناوي؟ لا، وين؟ بالشغل نايم وما عنده، ايوه، ما عنده شو اسمه انترنت مجاني، حكاني على الماسنجر. لا، الكعبة بس لا غير فيديو. اي. هذا. بالشغل لي. شلون غير فيديو؟ ما قدر يحضر. شلون هو غير بحث سوا فيديو؟ بينا، حتى ما له واهس العب ولا له واهس اسولف. والله. خرب بالجو، لا. شكس، يلا مير. البارحة لما امه قالت مرضت. And we should have a pulsating game of football for you. Lee, this should be magnificent. Cheers, Derek. Yes, excited about this one. Interesting matchup for me. We should get a good game here, hopefully. Well, here is the lineup for the hosts today. It looks like a conventional 4-4-2. A preferred formation by Arsene Wenger when he arrived at Arsenal. Two main strikers, four across the midfield. Really important for the fullbacks to link up with the Can he give them the lead? In it goes. آمير. An early goal. ما اعرف ايش اسوي، يحتفل يحتفل. Beautifully crafted goal. The supply line worked لازم تلعب هيك ضدهم. finishes it off with إيه، دا العب هيك ضدهم، بس هم يطلعون اقوى مني، شو اسوي لهم؟ باع، اعطيني الطابة، اعطيني الطابة. ايه. تعطيني اياها؟ اصبر. Okay. انا جاي تعال. اقطعها. يلا. اصبر. تعال. وحنا خلنا يلا. نعلمك وانت مو صوتك العب. تعال. اصبر، بعدين دا علمه ليفاي، دا علمه على الطابة، بس حلو، ابلع هي. يلا. طابة، إيه. Looking attack. اي والله اسمها طابة، يعني شو اسمها؟ طوبة تريد تقول؟ It's there for him. والله اسمها طابة ترى. Fantastic طوبة، defending. طوبة. Let's see if it helps the طوبة طوبة opposition. اسمها عمي، يلا. A real struggle to contain him. This could be an interesting avenue. زين، ليش اللاعب ما يضغطون عليه؟ Well, that's how to do it inside your own penalty area. Well, that's very smart اسكت هسه، شو اسمه، مريم ما دزت الاكل، انا جوعان، شو الحكي هذا؟ شنو ياكل شنو؟ Untidy in possession. باقي له بدهن، باقي له بدهن، مو؟ إيه، حنينة هاي، شايف الصبح هاي يا ابا. Keita. لو انت Keita. ويا الاكل علاقة حب. ايه، بالعيد، كل عيد اروح اكل الصبح يم هذا قاسم ابو ايه قطعت. Telles. Well, he's got plenty of space on the flank here. Rodrigo. احنا كنا هيك. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. ايه، ليش بعيدة؟ For the throw in. وما تسمن، والله حرام عليك. Giving it to the opposition, Willian. Carrasco. And now passing it through. Now just couldn't keep himself onside. ليفاي طبوا له دخول، تسجيل دخول. ظل خراي قندرة. ايه العبيه ربلع خلي، يلا okay، صار لي ساعه احكي وياك، تعال طون طو ما تطي، يلا ابلع. انا اعلمك لا قوة. يقول الو، هسه انتوا شو تريدون الخميس؟ شو تريدون منا نسوي؟ And very deftly cut out. فاطمه. Keita يلا. running with the ball confidently. لا لا. Oh, ايه. you don't want to lose the ball in that position. ايش وين اللعيبه؟ والله ما ادري ليش ما يروحون على الطوبة. What you might call a ها؟ jaw save. امير يخافون من عندي. تتخوف. Over it comes. شوف الجول، لا. He wishes جابك على اللعب عمي، لاعب ارقص. Well, in that position, you should think he's going to score. لاعب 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 لاعب، لا لا، مو جربه، لا لا لا، جربه جربه، اتفق. ها شنو؟ جزاء؟ ليش؟ إيه. ليش إيه، جزاء؟ إيه، كعبه الكعبه. Absolutely clear. I like that. شلون يقمون؟ Refereeing. مثلث. Strong. A goal it is. مثلث؟ ايه. Taken penalty. ايه. We'll see it again here, Derek. Looks easy, doesn't بيك it? ما ماكل ليفاي. I'm telling you now. Well, a second goal for them here. آه. نجيب الجامعة وناكل. The visitors have had total control of possession. شلون ال score؟ يا ولد ما حد يعرف ياكله، فيكم تقولوا ايش فيكم؟ قبل هذا طلبه وما يعرف شنو هو. هذا اللي ويانا ابو الاحيائي، احيائي وجاي يمده بعفطي. Sixth sense اي بس from تضحك Rugani. يعني تسوي شهيرة. And they continue to أدري. advance, and a lot of options here. Tremendous block. Back here, شنو شنو هو؟ Holland. Danny Ings Why? now. And slipped through. بعد ليش؟ He has been deemed to be خرابي. offside. لك والله طلعته. Brilliant هاي ليش؟ officiating that is. Look at that, spot on. هاي ليش offside؟ ترى باللعبة هاي. ها ما ادري، بس دق لها ايه. Here's Keita. Well, that's very smart defending, and now they have the ball again. ابو فاول بعد سوى باللاعب، لا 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 لا. Defending to win the ball back. Well, that is how to run at defenders. So a throw. ايه، ليفاي، شفت بالشعبة بي لما فتحت المايك وحكيت؟ ايش كله حكيت؟ كله قال سو شريط القوائم، شريط المهام. Straight to the بيك. opposition. ايش فيكم؟ ايش فيكم؟ صاروا شطار. لا ايش شطار وياي يعني، لا بعدنا ما بادين محاضرات، كلهم يقولون ايش وقت نبدي محاضرات شباب؟ طب طب، ترى غير شغله هاي. It's with Alex Telles. On and on he goes. هاي شنو؟ يا بريد خاط. Cross is هاي غير very شغله much هاي. on. تعال خرابيش، تعال والله جتك كسره. So it is the first ليش ما يروح للاعب؟ يظل صافن عليه. امير ما ادري، يخاف مني. يلا كمل كمل، خل اضحك عليك، كمل. طبعا انا حاط سماعه منا وسماعه وياكم يا شباب ويا بنات. So far, and now the second half is underway. لا لا، ليش ما يروح عادي. عليه؟ شفت. ليش؟ انا هم. Klostermann. شلون استفادت؟ سكالو. ايه، بعدنا بسم الله. وليفاي، ليفاي شعبة باء. باي عمي، هذا ايرن هسه راح Goal kick. زين الشعبة باء، انا شو استفادت هسه؟ ليش ما دا يروح على اللاعب؟ امير ايش مدريني، انت ما تعرف تلعب، انا دا اضحك عليك هسه امير. On the ball. Here's Danny بعدين اعلمك، يعني انت يقول لك اعطيني طاوه ما تقبل. تعال عليك. Ings. Through to the opposition. تجيب البيس، هاي ليش فاول يا كعبة؟ Everyone knew that was لا. foul play. And the referee left with little choice but to award the free kick. ها. تعال لو يجي تبيع على يوم أحمد. عليك، يجي يوم. يلا. Mane تبيع على احمد، لكن ما صارت مشكله على احمد. towards goal. يا عم وجهك ما راسا مشاكل طقوا يا له جوي. سفين، وشلون سفين يخبل Complete miscue بدون by the ملح. goalkeeper. Will there be a price to pay? هسه كافي كافي، لا تذكروني. Finding attacking avenues, and it's William. لا بعدين الخميس سالفكم على شغله. صارت وياي. لا والله الخميس اسولف لك صراحة يعني، وجت ايش قالت لي بعدين، حيل ضوجتني. A very good tackle. حيل. Carrasco now كضحك قلت عليك لك والله. الخميس. giving them the gift of possession. قلت لك كسروه. الخميس راح كسروه. أقول لك هسه كسروه. إيش فيك. كسروه. Others in the كسروه. vicinity. لا لا لا، بعدين. Torreira. بعدين قالكم وقال لكم. Fine goalkeeping to push that away. صدق بعدين، لان حيل حيل ضوجتني. Substitution for the visitors coming off the pitch. والله. Number 11, Rodrigo. لا، ما مو على مو شي. In the corner. جت قالت لي شي وراحت. اساس اني اخذ صور الها. ديبالي، ما اخذت صور الحمام الفوق، تتذكر؟ من ترزل. لما كنا قاعدين. انا ببغداد سمعت بالرجال. عبالي قاعد اخذ صور يعني الها. واو واو، ايه، وجع علوش قال ليش عليها. لا لا. عليش؟ يلزموها علي، لا لا. Terrific block there. ادري، قلت لي ترى، قلت لي بيها يعني، ايه. Keita, a glorious chance. ها ايه، سيلوش عليها. Real concentration. ايه. Corner ايه والله. awarded. تورطت. And now the delivery. I must admit, I thought he was going to score with that header. ما اعرف شلون لازم. And he gets up well, and it's just wide. صدق والله. لعبة ضربة. An important interception. يلا يقطعها. مو هي، لا، شوف، لحظه لحظه، خليني اقول لك شغله، هي ضوج من احمد. You've got to try to make it a bit more هي difficult. يروح روح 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 روح. هي. هي هاي جول، هي هاي جول. مو هذا احمد، بعدين اسولفكم قصه سواها. مو احمد هم طقوه بالدهن، طقوه له سفن. Crossing possibilities. Oxlade Chamberlain. The goals keep امير امير، شوف شو راح اسوي لك امير، اخلطك انا، اخلطك، باوع، اخلطك، شوف. Absolutely omnipotent. علاوي البارحة طلع لي واحد، تعرف شو يسوي؟ خسرت 5-1. Keeper will be frustrated. He علاوي لك ياخذ الطابة من الجوتشي يركض في الفريق يريد يقوم. اي ادري، شفته شفته، اي شفته شفته. شلون انا ما شفته؟ أنا يمشي. البارحة فضيحة، يكفني بالجوتشي. Slipshod passing. حبيبي والله صر بالنعل، ادري ادري. And he's beaten him ايه here. يقطعها. Not typical of Willian to be wasteful as he was then. عادي. They did have the ball, but not anymore. عادي. And he's going to be انا ضوجني ذاك الخميس لما قال ما ادري ويا من يريد يتعارك هو، ما ادري شلون. Keita. Can he put it away? And this time it's in. اخلطك امير، اخلطك، شوف حتى يضحك كايته. يلا ابلع امير، ابلع، اجي فيفا اطيح حظك، يلا تعال، وينك؟ غير لعبة زربة هي، حتى شو ما اعرف العب بيها. يلا يا غير يقطع الطابة، غير يضغط على اللاعب، ليش يا ما مو يضغط؟ اسوي مهارات، ها مو اسوي مهارات. Naby Keita. هذا Inside the last قاعد على طيزه. Extremely sloppy in possession. لا يا الحمزه، لا يا الحمزه. يا نص الساعة ابلع، خل احتفل بقى، هيك اضربك بوكس من جو. Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again. He gives it all ابلع. away. من Still a النص bit to do, to من be النص fair. اقور عليك. It's his fault. كيس علاقة. Not too much defending going on in the grand scheme of things. 4-1. ما ادري صار لاعب براسي كف الجول شي، كفني بالجول شي. On the byline, hence a goal kick. ها. Felipe, آه، راح. Lucas Torreira now. آه، نقل، راح قانون He has مساوي. teammates to play it to. It was a fine-looking attack, but now they've بس given the حباب ball كان away. احسن من احمد. احسن من احنا. Quick thinking to dispossess his opponent.